وقفنا المرة اللي فاتت مع لو هاو اللي خرج من بوابة الوحوش وشكله متغير زي الوحوش وطاقته كمان كانت متغيرة ومستواه أقوى بكتير. فيا ترى قصتنا النهاردة هتخلص على إيه؟ هو ده اللي هنعرفه في فيديو النهاردة. بنشوف قائد الوحوش وهو متفاجئ من خروج لو هاو من بوابة الوحوش وبيجهز ضربة قوية جدا علشان يضربوا بيها، ولكن على الرغم من قوة ضربته إلا إن لو هاو مش بيتأثر بيها وبيصدها بكل سهولة. وقبل ما يضرب لو هاو ضربة كمان بيلاقيه جمع كل طاقته وخرج كمية كبيرة من الطاقة دمرت كل جيش الوحوش، والوحش مش بيقدر يتعامل مع لو هاو وبيفضل مستخبي مع مجموعة الوحوش اللي صنعها ومش بيكون مصدق كمية الطاقة اللي بتخرج من لو هاو. ولو هاو بيكون هيدمر ملك الوحوش، ولكن بيتفاجئ بليزا بتنط عليه وبتهدده علشان شايفة ان ده مش لو هاو وان في شيطان سيطر عليه. ولكن لو هاو بيمسك ليزا بمخالبه وبيدمجها معاه في جسمه الشيطاني، وبعدها بيوجه ضربة قوية جدا لقائد الوحوش ومش بيقدر يصدها. ولكن على الرغم من ضعف قائد الوحوش الا انه بيأثر على لو هاو وبيخليه يسمع اصوات قوية في راسه مش بيقدر يتحكم فيها. وبيتضح ان المسؤول عن تحويل لو هاو للشكل الشيطاني هي روبن، وهي اللي خدعته طول حياته وساعدته يمتص طاقة الوحوش علشان تستغله. ولو هاو بيقدر يسيطر عليها داخل الوعي الخاص بيه وبيبعد الطاقة الشيطانية عنه. وقائد الوحوش بيستغل رجوع لو هاو لطاقته الحقيقية وبيهجم عليه، ولكن لو هاو بيقوم من جديد بعد هجومه وبيكون قدر يدمج جزء من طاقة الشيطان مع طاقته علشان يستغلها ويرجع يقاتل قائد الوحوش. وفي النهاية لو هاو بيقدر يسيطر على قائد الوحوش اللي بيفتكر وقت ما كان في عالم الوحوش وكان دايما بيتعرض للسخرية والضرب من الوحوش الأقوى منه، وعلشان كده بيكون عايز ينجح في مهمته علشان يثبت للكل انه يستحق يكون قائد لجيوش الوحوش. وقائد الوحوش بيقول للو هاو انه لازم ينجح في مهمته حتى لو مات ولازم يدمر كوكب الارض. وبعد شوية باقي الحراس الليليين بيتفاجئوا ان القنبلة النووية انفجرت رغم انهم وقفوا تشغيلها علشان يخدعوا لو هاو. ولو هاو بيكون بدأ يضعف وطاقته بتقل علشان خلاص قرب يموت، وعلشان كده بيقرر يتخلى عن كل طاقته. وبعدها بيرجع يهجم على الحراس الليليين وبيتفاجئوا انه قادر يصد ضرباتهم وكمان يهزمهم في القتال. والحراس بيستمروا في استخدام طاقتهم وقوتهم علشان يتخلصوا من لو هاو، ولكنه بيفضل صامد قصادهم وبيقاتلهم بكل قوته. وفي اللحظة اللي بيكون فيها مسيطر على القتال وعلى وشك انه يقضي عليهم بيقابل الشخص العجوز العراف وبيصد ضربة السيف بتاعه. ولو هاو بيعرف ان كل اللي بيحصل ده بسبب الحراس الليليين والمنظمة بتاعتهم، وقبل ما يهجم عليهم بيلاحظ ان الراجل العجوز بيدافع عنه وبيوقف القتال. ولما الحارس بيحاول يقتله الشخص العجوز بيتدخل وبيضربه. ولو هاو بيكون مش عارف ايه اللي بيحصل، ولكنه بيتفاجئ ان الشخص العجوز عنده قوة كبيرة هو وباقي العرافين وبيبدأوا في الهجوم عليه ومش بيقدر عليهم. والعراف بيقول له انه عارف بوجود شر في المنظمة ولكنهم هم الامل الوحيد في الدفاع عن البشرية ضد الوحوش ولازم يبقى في صفهم. وبعدها بيعرفوا انه ما يقدرش يتغلب على كل اعضاء المنظمة بنفسه، وده لانه حتى مش قادر عليه وهو مش اقوى واحد هناك. وبيطلب منه ينضم للمنظمة وهيخلصوه من كل المعاناة بتاعته. ولو هاو بيرفض ينضم للمنظمة وبيهرب، ولكنه بيتوعد العراف انه هيصفي الحساب معاه بعدين. وبعد ظهور بوابة جديدة للوحوش الكل بيستعد، ولكنهم بيلاحظوا ان الطاقة الخارجة منها ضعيفة جدا. والشخص اللي فتح البوابة دي بيكون قائد الوحوش الثاني اللي نزل في مهمة لكوكب الارض علشان ينقذ القائد الاول وينفذ مهمته اللي فشل فيها، ولكنه المرة دي بيكون محضر خطة جديدة. ولان كوكب الارض عليه قوة كبيرة فبيقرر يتسلل للكوكب هو وجيشه من الوحوش في صورة بشر. ولو هاو بيرجع لروبن علشان يعرف منها طريقة استرداد طاقته علشان يوقف اللي بيحصل وطريقة تانية علشان ينقذ ليزا. وبيعرف انه لازم يحقق نقاط كتيرة قوي من خلال قتال الوحوش علشان يقدر ينقذها. ولو هاو بيبدأ يقاتل الوحوش المتحولة في المدينة وبيقتلهم واحد ورا التاني علشان يزود من طاقته وقوته. ولما بيدخل لمحل من المحلات بيشوف طفل صغير الوحوش قتلوا ابوه وبيساعد لو هاو علشان قتلهم وانتقم له. وبنروح بعدها للمنظمة من جديد والاخبار بتنتشر ان مفيش نشاط واضح للوحوش وكل البوابات خلاص تم اغلاقها، والمشكلة الوحيدة اللي بتواجههم حاليا هي هروب لو هاو ومحدش فيهم بيكون عارف يحدد مكانه. وبنعرف ان المنظمة بتشتغل على ترياق بيحول المقاتلين لوحوش علشان يزيد من قوتهم. وقائد الحراس بيقرر يستخدم الترياق رغم انه لسه ما تمش التأكد من الفعالية بتاعته. اما بوسي فبتكون رجعت للنادي بتاعها وبتتفاجئ ان رجال المنظمة عايزين منها بعض الموارد علشان يستخدموها في المصل بتاعهم، ولكنها بترفض تساعدهم. وفلاش برضه بيكون طول الوقت ده في النادي مع بوسي وبيكون مستغرب انها رفضت تساعد المنظمة، ولكنها بتوضح له ان المنظمة مجرد شركة من المرتزقة بتشتغل مقابل الفلوس، ووقت ما الامور هتخرج عن السيطرة هيستغلوا البشر علشان يدافعوا عن المدينة الآمنة بتاعتهم. وبوسي بترفض تغادر النادي، ولكن فلاش بيقول لها ان حتى لو المنظمة
فاسدة فهو لازم يعمل كل اللي عليه علشان يساعد الناس. وفلاش بيخرج للشارع وبيلاحظ الوحوش المتحولين بيعتدوا على الناس وبيسرقوا ممتلكاتهم، فبيتدخل علشان يساعدهم. وحتى حراس المنظمة بيكونوا منتشرين في المدينة وبيهجموا على البشر علشان ياخدوا ممتلكاتهم للمدينة الآمنة. وواحد من الحراس بيهجم على فلاش وبيضربه وبيطلب منه ما يتدخلش تاني في أمور المنظمة، ولكن قبل ما يقتله بيتفاجأ بوصول قائد الوحوش وبيقتله وبيدافع عنه. وفي الناحية التانية لو هاو بيستمر في قتل الوحوش واكتساب نقط طاقة، ولكنه بيتفاجأ بوصول كميات كبيرة من حراس المنظمة وبيكون فاكرهم جايين علشانه، ولكنه بيكتشف انهم جايين علشان حد تاني خالص. وبنرجع تاني لفلاش وقائد الوحوش بيعرض عليه ينضم له علشان يساعد الناس زي ما هو عايز، وفلاش بيوافق على العرض وبياخد جزء من طاقة الشيطان من الوحش وبيهجم بعدها على الحراس الليليين اللي بيسرقوا الناس. وبنلاحظ ان قوة فلاش بقت اضعاف قوته الحقيقية بسبب طاقة الشيطان وبيقدر يهزم اي شخص من الحراس. وفلاش بيكون سعيد لانه بينقذ الناس، ولكن واحد من الحراس بيغفله وبيضربه بالسيف في ظهره وبيقتله. وقائد الوحوش الشيطاني بيقابل حارس المنظمة، وقبل ما يدخلوا في اي قتال فلاش بيزحف ناحيتهم وبيقول لهم انه لسه عنده طاقة. وقائد الحراس بيكون على وشك انه يقتله، ولكن لو هاو بيوصل في الوقت المناسب وبيمسك السيف، وبعدها بيدخل لو هاو معاه في قتال وبيقضي عليه بكل سهولة وبيطير راسه من جسمه. وفلاش اخيرا بيتأكد من لو هاو ان المنظمة فاسدة ومش بتساعد الناس، وبعدها بيهجم على قائد الوحوش الشيطاني علشان يتخلص منه. ولو هاو بيتفاجأ بقوة الوحش اللي قدامه لحد ما بيعرفه بنفسه وانه جاي الارض علشان يسيطر عليها وانه قائد في عالم الوحوش، وبيقول له انه مش جاي يسرق الفقراء وسكان الارض ويقتلهم، وبيعرفه انه جاي يدمر المنظمة مش اكتر، ولازم يتحدوا مع بعض علشان ينفذوا اللي هم عايزينه. وبالفعل لو هاو بيوافق على الاتحاد معاه وبيسلم عليه. وفلاش بيكون مستغرب من اللي بيحصل وبيحاول يمنع لو هاو من الانضمام لقائد الوحوش، ولكن لو هاو بيبعده عن طريقه. وفي نفس الوقت زعيم المنظمة بيعمل اجتماع لكل الحراس، ولكنه بيكون محضر لهم فخ وبيسجنهم في سجن حديدي محدش بيقدر يهرب منه. واللي بيحاول يعترض قائد الحراس بيضربه قدام الباقي وبيجبرهم على تنفيذ المخطط بتاعه، وهو انه يضحي بيهم ويقتلهم علشان يستخدم طاقتهم في صناعة الترياق. وقائد الوحوش بيكون زارع عينه في المنظمة علشان ينقل المشهد لكل الحراس اللي على الارض ويقنعهم بالانضمام ليه علشان يدمروا المنظمة. وفعلا عدد كبير جدا بيوافق ينضم ليه، والكل بيكون عايز يهجم على المدينة الآمنة، وبعدها بيبدأ يزرع فيهم كلهم الطاقة الشيطانية علشان يزود قوتهم ويقدر يتحكم فيهم. وبنلاحظ بقى خداع لو هاو لما طلب من فلاش ما ياخدش الطاقة الشيطانية لأنه مش واثق في قائد الوحوش. وقائد الوحوش بيصنع سلم من الدم لحد المدينة الآمنة علشان يهاجم هو والجيش بتاعه. وفي المدينة بقى واحدة من الحراس اسمها كارما بتعرف ان زعيم المنظمة ضحى بعدد كبير من الحراس علشان يزود حقل الطاقة، وبتكون متعصبة عليه بسبب عملته وبتكون عايزة تقتله، ولكن قائد الحراس بيتدخل وبيمنعها. وفي الوقت ده الجيش بيكون وصل المدينة وبيحصل معركة قوية بينهم وبين الحراس، ولو هاو بيوصل للمدينة وبيبدأ في القتال مع الحراس، ولكنه بيلاحظ انهم تحت سيطرة شخص تاني وكلهم بيكونوا عايزين يقتلوه، وحتى كمان صديقته كارما. والعجوز العراف بقى بيرفض يستخدم الترياق زي باقي اعضاء المنظمة، ومش بس كده ده كمان بيكسر الانبوب اللي بيحتوي على الترياق وبيكون عايز يوقف خطة المنظمة الشريرة. وقائد الحراس بيقف في طريقه وبيحاول يقتله، ولكن العراف رغم انه عجوز بيكون قوي جدا وبيقدر يصد هجومه بكل سهولة، وكمان بيقدر يتغلب عليه في القتال وبيدمره. وبعدها بيستخدم كل الترياق على نفسه علشان يمنع الباقي من استخدامه، وبيكون عايز يموت ويضحي بنفسه علشان يمنع مخطط المنظمة. والمدينة الآمنة بتبدأ تنهار بسبب القتال اللي بيحصل عليها وبتقرب من كوكب الأرض. وفي النهاية العراف بيفجر نفسه في مركز المدينة علشان يدمرها تماما بكل اللي فيها. وقائد الحراس بيلاقي نفسه هيخسر القتال فبيسحب طاقة الحراس اللي موجودين جنبه، ولو هاو بيسمع نصيحة العراف اللي بيطلب منه يدمر مركز الطاقة علشان يوقف الحراس من قتاله ويرجعهم لوعيهم. والعجوز بيتفاجئ ان لو هاو بيسحب الطاقة بتاعته علشان يمنع خطة المنظمة، ومحدش بيكون عارف لو هاو في صف مين بالظبط. وفي النهاية بيستعد لو هاو علشان يقتل قائد الحراس ويدمر المدينة الآمنة وينهي تماما على المنظمة. فيا ترى الطاقة اللي سحبها من العراف هتكون كفاية؟ وهل هينجح لو هاو في تدمير المنظمة وإبعاد شرها عن العالم؟ وهل بقى في النهاية هيقدر يتغلب على قائد الوحوش ويرجعه مرة تانية على العالم بتاعه؟ لو مستنيين تعرفوا باقي القصة يبقى لازم تستنوا زينا لحد ما الأجزاء الجديدة تنزل، وأول ما تنزل هنكون احنا أول ناس تلخصها وتنزلها لكم. وما تنسوش بقى اللايكات والكومنتات الجميلة بتاعتكم، واشوف بقى وشكوا على خير. سلام.